وده بالظبط اللي انا عملته مع انس. لو عملت عمليه خطاف في كتفك فما ينفعش ما تعملش الثلاث حاجات دول. اول حاجه انك لازم تشتغل على المدى الحركي بتاع كتفك عشان يرجع للطبيعي بتاعه. الكتف بيتحرك تقريبا في 6 اتجاهات مختلفه، فمحتاج تمرن كتفك على ال6 اتجاهات دول عشان تقدر بعد كده تمارس يومك بشكل طبيعي ومن غير وجع. تاني حاجه انك تعمل تمارين تقويات لكتفك في كل الاتجاهات اللي الكتف بيشتغل فيها. وكمان ما تنساش حاجه مهمه، انك تدخل الفانكشنال اكسرسايزز في تمارينك، زي انك ترفع ايدك اوفر هيد، او انك ترجع ايدك ورا ظهرك، او انك تشيل حاجه تقيله من على الارض. كل دي حاجات ليها تمارين فانكشنال بنقدر نعملها في الجيم، ولازم تعمل التمارين دي عشان تبقى بتعمل حاجات بتشبه الحاجات اللي انت بتعملها في حياتك اليوميه. تالت واخر حاجه هي هدفك. ولو هدفك ان انت مثلا تنزل الجيم، فانت محتاج ترجع تنزل الجيم تاني واحده واحده. او هدفك انك ترجع تلعب رياضه معينه زي الكوره الهاند بول او ايا كان، فانت محتاج برضو انك ترجع لتمارينك واحده واحده بعد ما الدكتور يقول لك. وده بالظبط اللي انا عملته مع انس كان عامل عمليه الخطاف في كتفه، واشتغلنا على كل النواحي اللي انا قلت لكم عليها دي، ودلوقتي رجع الجيم وهيرجع للسباحه، وبقى بيعمل كل التمارين اللي هو عايزها من غير اي وجع ومن غير اي مشكله. بعت لي مسج عشان نبدا تاهيل على طول، وما تتاخرش، لانك كل ما بتتاخر كل ما الوجع هيزيد والمشكله هتزيد.